السلام عليكم، عسلامة أصدقائنا. إن شاء الله اليوم ربي إن شاء الله ينجح أبنائنا في الامتحانات البكالوريا، إن شاء الله يجيبونا نتائج جميلة يا رب، إن شاء الله ربي يحفظكم جميعا. خوتي اليوم الله يبارك جاتني كرتونة من ولاية واد سوف، exact القمار كما يسموها، جاتني من عند خونا كمال رويسي. قال لي إدريس هذه هدية من عندي، قال لي ادعي لي جدي محمد درويسي ربي يرحمه. نشوفوا الهدية اللي جابها لي الله يبارك. خوتي جاب لي هايليك كيكوس تاع زمان بطل حدا، جاب لي طاس تاع زمان هذا الله يبارك، جاب لي هديه تاع شاي تاع زمان تانيك كانت في الصحراء، جاب لي فليطوكس هايليك نعرفوها كامل، جاب لي صباط تانيك تاع زمان الحنين هذا صح خوتي، وجاب لي صابون لوكس. كمال ان شاء الله ربي يجازيك كل خير، ربي يرحم جدك ان شاء الله، بارك الله فيك، نتمنى لك الخير والنجاح، والشعار هو الحنين الى الزمن الجميل.